اودي حبيت نحكيو شويه parce que عندي بزاف ما درتش live وما نقصر شويه، on profite l'occasion دوكاتيك نقصرو. Bon، نويروش راهي disponible sur YouTube، disponible sur كاع les plateformes digitales، في compte MC Boy في les plateformes، compte MC Boy officiel sur YouTube. باين انا وخويا اللي نخدمو فيه كيف كيف كي العاده والعوايد، الغنى تاعنا كاع راح تلقاوه تما. Bon، عندنا bon منا والفوق راح نحبسوا les clashs من ويلوش quatre. تما حب يقول باللي c'est bon، les clashs finish. دوكا ندوروها شويه عفايس واحد اخرين. Ego trip كي العاده والعوايد، خاوتي اللي يحبوني في ال ego trip، toujours راح نلحق لكم ال ego trip، ما عادش نحبسو. ومع ميدو toujours في les clips، حبيبي toujours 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 صاحبي. عندنا واش عندنا ثاني؟ واش عندنا بوب؟ واش عندنا خدمه؟ واش عندنا عفايس بزاف هم شابين، خاوتي شابين. عندي feat انا و MC Boy، حيت شي حاجه في الشباب إيه. غناها لهم كاع دوك كي بيني تشوف كلش بلي غناها. ايه، ما نحاش على الريشه خاوتي. انا والله العظيم ما شوفوا خاوتي. ملايكه ويحب. باش نقول لكم عبسه، انا شغل من عند ربي هكذايا، ملايكه ويحبوني، فاهم كيفاش؟ Malgré الغنى تاعي شغل ماشي تاع، شغل ماشي كاع تاع زعما لي زعما شغل بيناتنا، الغنى تاعي تاع ماشي en famille، تاع ماشي صوالح هذوما، صح على بالي بيهم كدا parce que des clashs et tout منايا، mais كاين غنى نقي. شغل ماشي لازم ت préférer انت تدخل غنيه اللي ما اللي على بالك بلي هاد الغنيه فيها كلام عيان ولا فيها زعما تقساح ولا، mais bon هذا هو الراب، c'est الراب. انا pour moi هذا هو rap de rue، شايف كيفاش؟ هذاك هو ضاني، هذاك هو rap de rue. انا pour moi هذا هو ال rap de rue، يتمشى كيما هكاك، فاهم كيفاش؟ شغل هذه عقليتي وهذا هو ال principe تاعي، واحد ما يقدر يبدله لي، ما كاش اي واحد ما يقدر يبدله لي. Bon، انا مشيت في ال principe تاعي depuis le départ، dès le début. شغل ملي بديت نغني، انا شافي من 2010 ولا 2011، شغل بديت نكتب في 2012، بدينا لابورو باز 2010 2011، بدينا لابورو باز. من تما وحنا نخدموا في ال ego trip، نخدموا في les clashs، نخدموا شغل انا بديت principe تاع كلام تاع زنقه، فاهم كيف؟ وشنو صاحبي؟ يا خو ما نديرش السبته انا، يا الناس يا الدوله راكم تسمعوا فيا، انا ما نديرش السبته هاك من الاخر. وزين. ما نديرش صافي، ما ندير السبته. اذا كي يحبسوني انا نهضر معاهم. السلام عليكم. والله العظيم يا السبته ما نحب السبته يا خو، نمشي 40 ندير السبته، واش من القانون هذا؟ يا jamais تصرات يا تمشي 20 ندير السبته. في l'autoroute نديرو السبته oui، parce que رانا ماكسيري، كاين choc كذا كذا، حنا نمشيو 30 ندير السبته. دولة تاع شكوبي هذه، حاشا البوالسه اللي ما يستاهلش. يا خو كملوا كملوا بكنا. تما حبيت نقول لكم الدولة تاعك اللي يحكموني نجيبهم بالك يديروا صباع لختك، راك فاهمني؟ هذا واسمو كمال كماش. تا حبيت تسمع normal سمعتك ماشي مشكل. قلت لك باللي شكون نهضروا؟ قلنا باللي حكينا في 2020، فاهم؟ دخلت معاكم في les clashs، يدخلوا معايا في les clashs غلبتهم، تسمى باش ما نكونوا واضحين، راك فاهم؟ انا ما حنزيد ندخل في حتى اللي. يحبوني ويحبوا رياض بوروباس ويحبوا لا بوروباس، منا والفوق حتسمعوا غنى شباب، حتسمعوا حاجة شابه. راح نزيدو نديفلوبيو الحالة شويه. راك شايف كيفاش؟ اللي راهم دايرين في بالهم بلي انا عندي حسايف مع العباد وحسايف مع الناس وحسايف كذا، انا ما عندي حتى مع حتى واحد، صافية من كاع الجوايه. راك فاهم كيفاش؟ ça fait un grand plaisir وين نروح نمشي، الناس يا خو رياض تسلموا عليا، ça fait un grand plaisir. Big dédicace لزنايق Alger كاع، big dédicace لزنايق قسنطينه كاع، big dédicace زنايق عنابه كاع، big dédicace لزنايق الجزائر كامل، من ال A لل Z، من صغيرهم لكبيرهم. Big dédicace ليكم خاوتي، والله في القلب ما عندنا ما حتى واحد. انا شو زعما انا كي ندخل في beef مع كاش بنادم، انا قاصد غير هذاك الرابور، ما نقصد ال groupe تاعو، ما نقصد حومته، ما نقصد عباد، ما نقصد حتى واحد. فاهم كيفاش؟ L'essentiel شدينا principe تاعنا depuis le départ، dès le début، الحمد لله كملنا فيها. منا والفوق راح نغنوا غناء شباب، حيكون غناء شباب، حيكون غناء مليح، حيكون غناء نقي، حاجة شابه. كاين في شباب بينه وبين البوي راهو جاي، فاهم كيفاش؟ اني درت سبتا parce que شغل بوباي خرا فاهم لا position لا والو. خاوتي لكم وين رانا باش نكونوا باينين؟ رانا هنا، هانا نطا هادية، رانا لهنايا في Saint-Eugène خاوتي. دوك هذيك منا حتى la pointe باش نلقاو barrage، عباك شحال كاين؟ كاين على 50 كيلومتر باش نكونوا متفاهمين. هذا ما هالطريق حافظها انا شريك، انا زنايق الجزائر حافظهم باش تكونوا على بالك. Bon. هكذا. نحبهم دراري صغار هادوما اللي يسمعوني، انا vrai نحبهم ونقول لهم شريكي جو toujours نقول لهم القراية avant tout. كل ما زعما واحد يجي يتصور معايا، طفل صغير ولا باباه يجيب لي طفل وليد ويتصور معايا ولا، ونقول له est-ce que راه يقرا مليح، ونقول لهم دائما القراية avant tout، ما تسمعوش الغنى، اسمعوا تبع قرايتك avant tout toujours. هذه نصيحة لكاع الدراري شريكي اللي يسمعوني، نحكي على الدراري الصغار والكبار باين، الكبار ربي يسهل عليهم، كل واحد يعرف واش يسمعك. شايف كيفاش؟ كاين اللي يحب يسمعني هنايا، كاين اللي يحب يسمع دا، كاين اللي يحب يسمع كدا، كاين اللي يحب يسمع كدا، كاين اللي يحب يسمع التطيح ب français، كاين اللي يحب يسمع التطيح ب l'anglais. L'essentiel كل واحد كيفاش وكل واحد مخبي عيبه، راك فاهم كيفاش؟ وسلام. هذه هي دانيلو. زيد زيد زيد. هذه هي، قال لك دانيلو هذه هي. La famille، big dédicace ليكم كاع، نحبكم ومن بعد نعاودوا ال live.